بيكم حيل تصفقون؟ انشودة للعراق. ها اعطيك سمو صوتي، اعطيك سمو صوتي، اعطيك سمو صوتي. راح اعرف اللي ما يحبني يعني ما راح يصفق. اعطيك سمو صوتي، اعطيك سمو صوتي، اعطيك سمو صوتي، اعطيك سمو صوتي. هاي الانتخابات تجي، اعطيك سمو صوتي، هاي الانتخابات تجي، اعطيك سمو صوتي. تعيين ابنك منفتح مسدود لابن الخايبة، يوميا شاب وينكتل واخطيه امه تراقبه، وتدعي وتنعي وهي قبال القبر لو ادري كان ما جايبه. احا احا يا دمع الوالدة، يشوي لو كانت فاقده. هاي الحكومة ايش رايده؟ شو مستلذه بموتي بهاي الانتخابات تجي.